بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك الله والله غفور رحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. سبحان الله سبحان الله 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 سبحان الله. تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. الله ما شاء الله. يا ما شاء الله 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 سبحان الله الله. والله غفور رحيم. يا سبحان الله الله الله. والله غفور رحيم. الله
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم والله مولاكم والله مولاكم. سبحان الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أحسنت. وهو العليم الحكيم وهو العليم الحكيم. الله، ما شاء الله، أحسنت. وإذا سعى النبي إلى بعض أزواجه حديثا. أحسن، ما شاء الله، ما شاء الله. الله الله. وإذا سعى النبي إلى بعض أزواجه حديثا. الله أكبر، الله أكبر. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. الله الله ما شاء الله. الله. ما شاء الله. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. الله الله. ما شاء الله. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. الله الله أكبر، الله أكبر. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. الله، ما شاء الله، ما شاء الله، سبحان الله. أحسنت، أحسنت. قالت من أنبأك هذا من أنبأك هذا من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. الله الله الله. ما شاء الله، ما شاء الله. أحسنت، اللهم زد. إن تتوبوا
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. الله. فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. ما شاء الله. فإن الله هو مولاه وجبريل وجبريل وجبرائيل وصالح المؤمنين. سبحان الله. الله الله أكبر. الله سبحان الله. والملائكة بعد ذلك ظهير. الله الله الله. فإن الله هو مولاه فإن الله هو مولاه وجبرائيل وصالح المؤمنين. الله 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 سبحان الله. والملائكة بعد ذلك ظهير. الله ما شاء الله. ما شاء الله. الله. والملائكة بعد ذلك ظهير. الله الله أكبر. سبحان الله. आप थे हदीस में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया उन्ज़िलल क़ुरआनु अला सबअति अहरुफ